أكيد هو الحق إلى الولوج إلى العدالة هو حق أساسي ومرتبط بحق الإنسان في أنه يكون في إطار دولة تضمن الحقوق والحريات. هو حق مكفول بالمواثيق والمعاهدات الدولية، وكذلك له يعني معناها امتداد في الدستور التونسي وفي القوانين الوضعية التونسية. هو متأخر في سلم اهتمامات المجتمع، معناها بالنسبة لشكون؟ بالنسبة إلى المتقاضين نتصوروا يشغل اهتمامهم، بالنسبة للعاملين في الشأن القضائي كقضاة ومحامين وعضو منفذين نتصور هو من أول اهتماماتهم، كذلك العاملين في المجتمع المدني نتصور في اهتماماتهم، نتصور بأنه معناه يتغير الاهتمام بهذا الحق بتغير الموقع. يعني الإنسان اللي ما عندوش سبب باش يلتجأ إلى العدالة، معناها حياته رتيبة بدون مشاكل أو نزاعات قضائية، تكون فما حاجات أخرى تكسب اهتمامه أكثر، منها الحقوق الاقتصادية والاجتماعية، منها الحقوق المدنية والسياسية. الحق الولوج إلى العدالة اعتبر أنه شيء مهم معناها، والعدالة ركيزة من ركائز دولة القانون والمؤسسات، إلا أنه يتغير هذا الاهتمام بهذا الحق من شخص إلى آخر بحكم مدى معناها ارتباطه أو حاجته إلى العدالة أو إلى تحقيق العدالة. هو الناس الكل في حاجة إلى تحقيق العدالة، لكن اعتبر أنه اللي يحس الحق هذا حق أساسي ومن أول الاهتمامات هو المتقاضي، واللي حقوقه معلقة على القضاء وعلى العدالة، واللي ينتظر منها أنها ترد له حقه. تفعيل حق الولوج إلى العدالة هو راهو شوف المتمعن في القوانين التونسية، ومنها عدة تقارير صدرت أنه فما حاجة تعيق الاستثمار، معناه تعيق المستثمرين، هي العدالة أو القضاء والإدارة. يعني لهنا تسأل عديد المستثمرين تقول له شنو الشيء اللي يخليك ما تستثمرش في تونس مثلا، يقول لك هو البيروقراطية نتاع الإدارة وتعطيلات وتعقيدات، ثم كي يقول الإدارة زاد يقول فما القضاء زاد هو إدارة، هو مرفق عام زاد كيف وفما خوف كذلك من عدم استقرار سياسي واقتصادي، وكذلك الناس بدأت تفقد الثقة في القضاء، لأنه المستثمر يلزمه اللي باش يجي المستثمر سواء الوطني أو الأجنبي يلزمه يحس أنه فما استقرار، وباش يحط فلوسه معناها يستثمر في معناها دولة أو بلاد تكون الإدارة بتاعها مستقر وقضاءها مستقر وإدارتها مستقرة، باش ما يتعرضش إلى تعطيلات، وباش تكون في إطار الشفافية، معناها هو دولة القانون والمؤسسات. اليوم من الأشياء التي تعيق الاستثمار في تونس وحسب عديد التقارير هو القوانين القديمة التي وجب مراجعته، الإدارة وتعطيلات الإدارة، وعدم الثقة في القضاء وفي مؤسسات الدولة، المؤسسات البنكية، المؤسسات المصرفية إلى آخره من إدارات الدولة التونسية. تقييمي هو تقييم دون المستوى المرجو، معناها اليوم المؤسسات هذه لا تشجع الشاب على بعث مشروع أو على مبادرة فردية خاصة أو على الاستثمار في أي شيء كان، نظرا للتعقيدات الإدارية والمالية والبيروقراطية، معناها كثرة الأوراق وكثرة المتطلبات والتعقيدات اللي تخلي الشاب يعزف على أنه يبعث مشروع خاص ومبادرة فردية خاصة.
هذا الكل وعود يعني أتت به الحكومات السابقة الكل والسياسيين والبرلمانيين في تحفيز وتشجيع المبادرات الشبابية وبعث المشاريع من قبل الشباب، إلا أنه على أرض الواقع الشاب يلقى روحه أمام تعقيدات وأمام يعني الإدارة وتكلس الإدارة ومعناها عدم وضوح الإدارة، فيعزف على بعث مشروع أو مبادرة فردية. مش الكل، فما جمعيات تقوم بدورها تخدم على الحقوق هذا الحق معناه، فما جمعيات عندها اهتمامات أخرى. النقابات دورها ماهيش النقابات هي دورها دفاع عن العمل معناه، وتقوم فيه في خط معين عندما يتعلق الامر باطار التعسف او حقوق العمل، فبيان سور النقابات تقوم بدور في هذا الاتجاه، اما مش في الولوج الى العداله ككل. فمن في قانون الشغل مثلا النقابات تقوم بدورها في توجيه العامل الذي تنتهك حقوقه او الذي تم طرده او الذي لم يتحصل على مستحقاته. اعتبر أن النقابات تقوم بدور في الاتجاه هذا. بالحق ما فهمتوش سؤالك. كيف فهم قريت تشريعي معناها القوانين؟ فماش اطار تشريعي نتاع حق الولوج الى العداله. عندنا قوانين وفرته معناها الحق معناها في العداله هو مرفق عام معناها مبدا عام. الطريقه الدستوريه. اي فماش اطار تشريعي معناها مجله الولوج الى العداله او هو حق اليمونتير سي ان دروا حق اساسي معناها. حاجه ضمنيه معناها في قوانين اخرى. اي فوالا من حق كل مواطن انه يلتجئ الى العداله معناها هذا حق. المساواة امام القانون. فوالا اما من بعد قلت لي تكافؤ الفرص ستدير تكافؤ الفرص. المساواة امام الفرص مش تكافؤ الفرص معناها مساواة للولوج العدالة. هو شوف سي ان دروا المواطنين كل عندهم نفس الحق للولوج العدالة. هو على الورق المواطنين الكل عندهم نفس الحق، اما اليوم تجي تلقى انه اصبحت الولوج الى العداله شيء مكلف. نحكيو على شيء باهظ معناه ما ينجم يوصل الى العداله كان اللي عنده فلوس، وما ينجم يحقق العداله كان اللي عنده فلوس. لهنا اعتبرت انه الفئات الهش والضعيف وحتى الطبقه المتوسط ماهيش ما فماش تكافؤ فرص في الولوج الى العداله. اليوم مصاريف تقاضي اصبحت مرتفعه، مصاريف تكليف محامي اصبحت مرتفعه، مصاريف عدول التنفيذ اصبحت مرتفعه. هذا يكلف وقت بسبب تعقيدات الاداره. يعني باش ترفع قضيه بسيطه اصبح الامر يمثل معاناه معناه مكلف ويمثل معاناه من وقت من فلوس من جهد من امكانيه انه يغلطوا لك ويضيعوا لك ملفك. معناها اعتبر انه اليوم الولوج على العداله اصبح حكر على طبقه ميسوره. في اطار المساواه كيف اليوم المراه المعنفه ما تلقاش نفس من المفروض انه المراه يتم المراه المعنفه او كل ما تعلق الامر بقضايا الطلاق والتي تهم المراه يكون فما مسلك خاص للنساء المعنفات او النساء اللي يطالبوا بحقوقهم سواء من نفقه او من اعمال عيال او كذا، يكون مسلك خاص مبسط للولوج الى العداله. لانه المراه اليوم اللي ما تخدمش وعندها صغار وراجلها عنفها راهي ما تنجمش تخلي صغارها وتمشي للمحكمه فهمتني وتبدا من الصباح لليل قاعده تستنى باش تقابل قاضي باش تقول له راني ما خذيتش نفقه. وطول الاجراءات كذلك باش تاخذ ذاك 50,000 في الشهر معناه، وما يكلفه ذلك من استخراج نسخ ومن تبليغ عن طريق عدل المنفذ. اعتبر انه لهنا وجب تنقيح القوانين ومراجعتها بما يتماشى ووضعيه النساء معناها والفئات الهشه والفئات المستضعفه والفئات الفقيره بين الظفرين.
اكيد هو في التوزيع معناها الجغرافي للمحاكم، فما محاكم ناحيه مش في كل الاماكن، لكن المحكمه الابتدائيه تكون عاده في مركز الولايه، والناس اللي تسكن في الجهات معناها تلقى صعوبه باش تتنقل معناها. كذلك محاكم الاستئناف تكون عاده في مركز الولايه وليس لها فروع. محكمة التعقيب فما واحدة برك في تونس. تم إحداث الدوائر في كل ولاية للمحكمة الإدارية، لكن هذا غير كافي. تبقى كذلك كما قلت لك في علاقة بالسؤال اللي قبل، أنه واحد للولوج إلى العدالة يلزم إمكانيات. عباد تقطع مئات الكيلومترات، أي مئات الكيلومترات باش يوصل المحكمة الابتدائية معناها، فهمتني؟ وكذا هو. نعم حكيت لك عليها ديجا. المرأة كيفاش مراجعة القوانين وإصلاح منظومة العدالة ككل معناها. إصلاح منظومة العدالة، لأني اليوم منظومة العدالة تعاني عديد الهنات وعديد النقائص وعديد المشاكل، وجب مراجعة التشريع و يعني تخصيص ميزانية معناها لوزارة العدل لتتمكن المحاكم من استيعاب كل هذا العدد الهائل من القضايا والفصل فيه في أجال معقولة معناها، وتمكين الناس أنه من الولوج إلى العدالة بطريقة أيسر وأنجع وأسهل وبأقل تكلفة. نعم بون نجم يكون فما شكون المعطى وي سؤال فاق شويه كبير معناها ما بون المعطى الثقافي نجم يكون ساعات ايه ساعات لا، اما مش المعطى الثقافي يحول دون انه فئه معينه باعتبار ثقافتها عندها اقل فرص من الولوج الى العداله. عشان تكون ما تعرفش اللي عندها الحق هذيك مثلا سورتو في القضايا اللي يبداو ينازعوا فيها معناها اونفير الدوله. مش مرتبط بالثقافه، كي نحكيو على ثقافه ماناش نحكيو على المستوى التعليمي معناها. فهمتني؟ مش انت تحكي لي على المستوى التعليمي ولا على المعطى الثقافي ككل؟ يختلف من شخص الى اخر. فهمتني؟ كي تقول لي البيئه او الجهه يمكن هذاك واحد مثلا في مدنين باش يطلع على تونس الناس الكل عندها نفس المشكل. اما المعطى الثقافي سي اوت شوز معناها، او الانتماء الفكري. نجم واحد عنده انتماء فكري مختلف على شخص اخر او ايديولوجي خاطر سي اما واحد يكون فاهم الحكايه هذيك خير من الاخر. يعني سا ديبون. وي السياسي كي تقول لي المعطى السياسي سيتادير اسكو يعني الاحزاب تهتم اكيد تهتم، وفي برامجهم الناس الكل تحكي على اصلاح القضاء. اصلاح القضاء من بعد عندهم حركتهم ياخذوا فيها وكهو معناها فعلى ليلي ما يريد حتى واحد فهمتني حاط من برامجه اصلاح القضاء. واسكو عدم الاستقرار السياسي اكيد بون اكيد المشهد السياسي يحول انه يكون عندك قضاء مستقل ونزيه وفاعل وناجز. كيف السلطة القضائية تتأثر بالسلطة السياسية وتؤثر فيها، السلطة السياسية تؤثر في السلطة القضائية، بالتالي زاد كيف معناها يؤثر على الحق إلى الولوج إلى العدالة.
كما قلت لك، هو في مشاريعهم في برامجهم الانتخابيه الناس الكل تحكي على برشا حاجات، ومن بعد على ارض الواقع ما نشوفوش افعال او حتى مشاريع قوانين لتسهيل الولوج الى العداله. فما بعض المبادرات منها قانون القضاء على كافة أشكال التمييز ضد المرأة اللي جاب حاجات فيها معناها تسهيل ولوج المرأة المعنفة إلى العدالة، لكن أبار سا ما فماش معناها. فما هناك مشاريع القوانين توا لتنقيح مجال الإجراءات الجزائية مثلا، أو تنقيح المجال الجزائية لتسهيل بعض القوانين لتكريس هذا الحق. جاوبت عليه قبل السؤال هذا. راه شوف الإدارة معناها ثم برشا تعقيدات معناها في الإدارة تخليك أنه مش اللي يجي نجم يعمل شركة معناها، مش متاح لنابورتو كي باش أنه يعمل شركة. دونك لا تحقق العدالة في المجتمع تقول لي مش اللي يجي، دونك ثم فئة معينة. هو راه سامحني معناها السؤال كان يكون اوترومون معناها ماهيش هي في حد ذاتها اجراءات تحقيق معناها هل ان هناك عدل، معناها هل الناس متساويين، هل فما تكافؤ فرص للناس الكل لتكوين المؤسسات، معناها مش اجراءات في حد ذاتها تحقق العداله. اجراءات كيف تفرض تعيين محامي في اجراء معين توفر شركه، اسكو كيف تفرض عليهم تعيين محامي هذا التكاليف كما نقولوا باهظه، اسكو تضمن العداله ولا الناس كل الفئات؟ لا بيان سور ما فيهاش عداله، سي كلير. اي سي كلير ما فماش عداله. فهمتني؟ تبقى حكر معناها تكوين الشركات وبعث المشاريع والولوج الى عداله العباد الناس الميسوري الحال معناها اللي عندهم لي مويان معناها تو يلزمك تقرا حساب معناها فلوس التقاضي باش تطلب حقك. معناها واحد يسالك 5 ملايين تصرف عليه 5 ملايين باش تاخذ حقك من محامين وعدول تنفيذ وقباضه وسجل حكم ومشي وهبط ويجا معناها من بعد ما تسترجعهمش الفلوس اللي صرفتهم. مانيش مختص في القانون الجبائي، اما اعتبر انه ماهوش لي هو ذا ونظام جبائي يشجع على التهرب الجبائي. هذا تلقى الموظف البسيط يقصوا له على سورس ينحيوا له من شهريته، والمحامي والطبيب والمهن الحر يدكلاري في اللي هو يصور في 800 دينار في الشهر ويصور في 8 ملايين. اعتبر انه نظام جبائي غير عادل. كذلك الشركات الكبرى واصحاب الثروات واصحاب رؤوس الاموال. دونك هذا هو. صحيح. كيف نفس المشاكل نتاع القضاء معناها في هذه معناها تعقيدات وطول اجراءات وبدء في الفصل في النزاعات، وهذا هو معناه. لا ما فماش إدارة النزاع القضائي باش تشوف محامي ويخلصوا بالفلوس. مسؤول إلى حد ما يخرج طالب حقوق معناه. علاش كان أصحاب معناه المهتمين بالشأن هما يتكلموا على الحقوق والحريات معناه؟ علاش المحامي هو اللي يتكلم؟ حتى القاضي ما يتكلمش، على توا القضاة ما يتكلموش. ما تسمعش قاضي يقول لك عندنا برشا ملفات، كان في دول مغلقة ما يتكلم كان جمعية المجتمع المدني والمحامين والمتقاضي الذي يتذمر من وضعية التي وصل عليها المرفق العام والحق إلى الولوج في العدالة والسرعة والبطء الفصل فيها. معناه المواطن يلزم يتكلم، يلزم الناس كل تتكلم على هذا. مش وقت اللي تولي عندك قضية وقتها تتكلم،
يتكلم كي واحد فوالا يلزم مواطن، الناس تمارس المواطنه نتاعها، عبر على رايك حتى مش مشكلك الخاص. نحن في تونس وفي البلدان العربيه ولا البلدان العالم الثالث ما يتكلم على حاجه الا ما تمسه شخصيا معناها، فهمتني؟ كان قصوا عليه الماء يتكلم، اما جاره اللي قص عليه الماء ما يتكلمش عليه هو. كيف هيكل بديل هو مؤسسة الإعانة العدلية، هي مؤسسة فاشلة وتتدخل في عندما يكون نزاع منشور. الإنسان اللي ما عندوش فلوس باش يعين محامي تتكفل به يعمل مطلب في الإعانة العدلية ويحب له حتى ينظروا فيه بعد شهر، ساعات تتفصل قضيته وهو مازالوا ما عينولوش محامي. توا الدولة ووزارة التشغيل والاستثمار عليها إيجاد هياكل سواء على المستوى الوطني أو على مستوى الجهات لتحفيز الباعث الشاب ولتوجيهه ولنصيحته ولتقديم المعونة والاستشارة القانونية والإعانة المادية والفكرية والمعنوية باش أنه الشاب هذا يوصل معناه يحقق مشروعه معناه. فهمتني؟ هو توا اللي قاعد صاير هو اسمه تلك القروض الصغرى والمتوسطه معناها اللي بعث المؤسسات الصغرى والمتوسطه، لكن يلزمك جبل اوراق ويلزمك 3 سنين ومن بعد للي تقلق انت وتبطل. في اطار التوجيه القانوني ما فماش لدعم المستثمر الشاب معناه، فهمتني؟ تعطيهم حتى بمجال الاستثمار، يقول لك هاك مجال الاستثمار برا روح اقرا في الدار. ابدا. محلي لا انا ما سبقليش. التحسيس هو بدأ الحديث على المحاكمات الافتراضية، وبدأ الحديث على رقمنة العدالة، ووزارة العدل وانا على اطلاع هذا حكينا مع الوزارة بدأت تخطو في خطوات مهمة في اتجاه رقمنة العدالة معناها، وتسهيل المحاكمات عن بعد والتخفيض من عدد الملفات ومن عدد الحضور، وذلك بتسهيل ولوج المواطن الى العداله حتى عن بعد، مش لازم حتى يتنقل معناه. والتونسي مع جائحه كورونا اصبح اكثر انه يلتجا الى الحوارات الافتراضيه، لويبينار، للمحاكمات. فنحن عملنا شهرين كونفينمون، نتصور كان تطويل المده معناها 6 شهور وما نتصورش، باش نكونوا مضطرين انه هذا الكل يولي افتراضي وتسهل معناها الولوج الى العداله، خاطر في دول مجاوره بفضل رقمنه العداله اصبح من معناها سهل انك تقدم قضيه وتمارس قضيه حتى من مكتبك ولا من دارك. مانيش نحكي على بلدان متقدمه، نحكي على الجزائر، نحكي على بلدان افريقيه، نحكي على فلسطين مطلع على التجربه نتاعهم، فهمتني؟ ما نحكيوش على الدول الاوروبيه، تنجم ما تمشيش المحكمه طول بار ايميل بار ان ايدونتيفيون ناسيونال بيرسونيل بالبوات ميل نتاعك، تقدم دعوه تبعثها للمحكمه، ترجع لك المحكمه، محامي الخصم يرجع لك، والناس الكل واحد في بيرو وواحد في داره تمارس القضيه نتاعك بدون مصاريف وبدون تنقل. فجائحه كورونا كانت عندها معناها من بين الحاجات انه خلتنا نخموا في وانه وقيد ان الرقم من العداله وما غيره، ونقصوا من الوراق ونقصوا من التنقلات ونقصوا من البيروقراطيه معناها ومن تعقيدات الاداره.